السلام عليكم جميعا. بهذا الفيديو سوا راح نيجي نشرح موضوع الانتيريور سيركوليشن بعد ما شرحنا بالفيديو الفات البوستيريور سيركوليشن. خلي نيجي هنا نرجع للاوريجين. يعني شنو نرجع للاوريجين؟ يعني نرجع للايورتيك ارش. ومثل ما تشوفون هنا من الرايت سايد طايع عندي البريكيوسيفاليك ترانك. بالفيديو الفات قلت ارتري، سوري هو ترانك بس يعني مو مشكله. هذا البريكيوسيفاليك ترانك من الرايت سايد راح يكمل as the common carotid artery ومن خلالها حيطلع الرايت subclavian artery. اما بالليفت سايد حيطلع عندي الليفت subclavian artery والليفت كمان carotid artery. خلوني والكمان carotid artery هو موضوع اليوم. راح يجي لهنا هذا الكمان carotid artery راح يصير عنده البايفوركيشن. البايفوركيشن وين راح يصير؟ بالليفل مالت C2 من الفيرتبرا، C4 سوري من الفيرتبرا. بالسي 4 فيرتبرا راح يصير البايفوركيشن. يعني ايش راح يصير؟ راح يصير عبارة عن part يروح internally و part حيروح externally. part يروح externally هيجي، part يجي internally. اللي دا يجي internally منو هذا؟ internal carotid artery صديقنا اللي حيكمل ويانا محاضرة اليوم. internal carotid هذا right هذا left. اللي دا يروح externally external carotid artery وهذا مينه external carotid artery. واحد left واحد right. هذا منو؟ هذا الارتري of the head and neck. ما لي علاقة بيه اليوم، اني الي علاقة بصديقي الانترنال كاروتيد. الانترنال كاروتيد راح يكمل لي فوق وحيوصل لي للكرانيال كافيتي بالتحديد من خلال الميدل كرانيال فوسا لانه حيفوت لي بالكاروتيد كانال. شلون راح يصعد؟ حيصعد بالكاروتيد شيث. شلون يصعد بالكاروتيد شيث؟ هو ويا الفيجاس والجاكيولار، دول يروحون من خلال الجاكيولار فورامين، هذا يطب لي من خلال الكاروتيد كانال. زين تعال لي هنا. هاي الصورة سويتك اياها حتى تشوف شنو؟ حتى تشوف الكرانيال فوسا. هاي انتيريور هاي ميدل هاي بوستيريور. شلون مصفطهن؟ كانما درج. الانتيريور نازله بعدين الميدل بعدين نازله البوستيريور. هنا كبوستيريور فمعناته هنا اكو ماجنم وهنا يقعد السيربيلم وهيك تنزل. اوكي زين. هاي شلون صايره؟ صايره كانما واحد لايف راسه من هناك، واحد داير وجهه على اليمنى فعيونه صايره من هنا انتيريورلي وعلابيته اللي هي الساي مال بوستيريور مالتنا صايره من هنا posteriorly. اوكي يعني واحد دا يباوع من هناك، يعني دا باوع lateral view، دا اشوف one single side one single bone one single hemisphere. يعني حشوف الفرونتال مال جهه واحده مو مال جهه الاخرى، التمبورال مال جهه واحده مو مال الجهه الاخرى، ونفس الشيء على اللوبات اشوف الكافرنس ساينس مال جهه واحده مو مال الجهه الاخرى. هذا شنو؟ هذا كافرنس ساينس. على اي اساس اعتبرت انه هذا كافرنس ساينس؟ على اساس انه هاي الميدل كرانيال فوسا فهنا اكو تو كافرنس ساينس، واحد مال هالسايد والاخ مال اذر سايد مفروض ما اشوفه. مفروض ما تشوفه؟ صعد الصوره اوكي سهله. وان كافرنس ساينس قاعد بالنص شنو؟ بالنص قاعد البيتوتري جلاند. ليش قاعد البيتوتري جلاند؟ لان على جوانب الكافرنس ساينس شكو السله تورسيكا او السله تورشيكا اكو يسموها، اللي هي تقعد بيها البيتوتري جلاند. ما افتهمت؟ اوكي سهله. تعال باوع على هاي الصوره. بهاي الصوره انا شو مسوي لك؟ مسوي لك الكرانيال كافيتي. هاي البوستيريور هاي الميدل هاي الانتيريور. هذا البيتروس بون هاي الليسر وينج اوف ذا سفينويد. اوكي فهنا انتيريور كرانيال فوسا، هنا الميدل هنا البوستيريور. هاي ماجنم، هنا الانفيريور اوكسيبيتال فوسا، هنا الكلايفس. هاي الميدل اوكسيبيتال فوسا اللي هي مالتي. هاي الميدل اوكسيبيتال فوسا اللي هي مالتي باوع لي على السوبيريور اوربيتال فيشر هنا، باوع لي هنا على الروتندم، على اوفالي، على سباينوزم، وهنا مالتنا اللي احنا حنحكي عليها هوايه بهاي المحاضره اللي هي لاسرم. اوكي فرامن لاسرم. هنا عندي السله تورشيكا قاعده بنصها او تورسيكا قاعده بنصها منو؟ قاعده بنصها البيتوتري جلاند. لعد هنا شكو على الجانب الكافرنس ساينس. هسه اريدك تفتهم شلون انا شنت داباوع بالصوره اللي فاتت. الصوره اللي فاتت عباره عن نفس هاي الصوره لكن مقلوبه بهذا الشكل. داباوع على بس هذا السايد، بس هذا السايد. السايد الاخ ما دا اشوفه، فسويت هذا الدرج anterior cranial fossa middle cranial fossa posterior cranial fossa ومن هنا راح افوت من خلال يا كانال كاروتيد كانال. كاروتيد كانال هنا موجوده لكن ما موجوده هنا. يعني شنو؟ موجوده inferiorly من اباوع للبرين من جوا. وانا حطلع لكم صور بعدين ان شاء الله حتشوفوها، بس من او للسكال من جوا راح اباوع مو للبرين قصدي. بينما اذا داباوع من فوق ما اشوفها، مفتوحه بس من جوا، من فوق ماكو الها اي فتحه. اوكي هسه نفتهم شنو هذا الباثوي. زين احنا شلون دنباوع قصدك كان؟ هاي الصوره هيجي داباوع هيج. اوكي الاذر سايد منك لازم تباوع. زين تعال باوع لي هنا. عندي هنا راح يفوت لي الانترنال كاروتيد ارتري السيرفايكال سيجمنت لان هو مشى من سي 4 لحد هنا.
طاب لي الانترنال كاروتيد ارتري، انصدم انه هاي الكاروتيد كانال مسدوده. قال له عاد شو اسوي؟ قال له عاد خل افتر بالبتروس بون وبعدين اصعد هنا، حطلع هنا للميدل او اطلع بالميدل كرانيال فوسا هسه. يعني شنو هسه؟ يعني هو كان دا يمشي بكنالات مالت البون اللي هو البتروس بون، اوكي. وهسه لا، قرر انه يطلع. طلع وين طلع؟ يم الكافرنس ساينس. فهذا البارت يصيحوا الكافرنس سيجمنت. كان عندنا هذا السيرفايكل سيجمنت، بعدين هنا البتراس سيجمنت، وبعدين من طلع من لاسرم اكو يقولون عنده لاسرم سيجمنت، اوكي. طلع من فرام اللاسرم، هسه صار عندي دا يمشي وين؟ دا يمشي بالكافرنس ساينس، وراح يسوي لي هاي اللوفه مالته. هو دا يمشي بالكافرنس ساينس، راح يمر لنا على lateral wall of the cavernous sinus. واذا تتذكرون من كنا نشرح lateral wall of the cavernous sinus كان internal carotid artery واحد من الستراكشرز اللي تفوت لي lateral wall of the cavernous sinus. زين، فات لي lateral wall of the cavernous sinus، سوالي الكافرنس سيجمنت، وحيعطيني طبعا برانشات، بعدين نحكي على البرانشات. وهنا هسه اجى صار يصيحوا لي كلينويدال سيجمنت، هذا كافرنس، هنا كلينويدال، كلينويد. ليش سموه كلينويدال؟ باعتبار اكو هنا الانتيريور كلينويدال فوسا. شلون اكو هنا الانتيريور كلينويدال بروسيس او كلينويدال بروسيس، سوري مو فوسا، لان هنا هاي السله تورسيكا، من هاي السله تورسيكا معناته اكو تو كلينويد بروسيس صايرات لي قدام، اذا شايفهم بالصور مالت البون، واحده هنا واحده هنا، فسوالي هذا الكلينويدال ارتري او الكلينويدال سيجمنت. هنا راح يجي يسوي مالته البايفوركيشن. من يسوي البايفوركيشن حيجيني واحد يروح anteriorly and medially، واحد حيروح medially، حيروح medially يفتر هيجي. هاي الفرة راح تفتهمها من حنيجي نشرح الصور الجاية بالبارتات الجاية من هاي الفيديو، او بالبارت او الفيديو الجاي راح نشرح بصور الانتيريور سيركوليشن او البوستيريور سيركوليشن. فهذا راح لي medially، هذا من هو anterior cerebral artery، والاخ راح يروح laterally. فد شوي تفتهمون شنو قصدي يروح laterally. هذا من هو اللي راح laterally؟ middle cerebral artery، مكة. زين، هنا أنا صار عندي البايفوركيشن. قبل ما يصير عندي البايفوركيشن هو حيرجع 2 برانش ويطلع 1 برانش لي قدام قبل البايفوركيشن، اوكي. رجع لي 2 برانش، ذني منو؟ واحد منهم نصيحه بيكوم. شنو هذا البيكوم؟ البيكوم هذا يربط لي الانتيريور سيركوليشن هاي بالبوستيريور سيركوليشن اللي صايره لي ورا، اللي شرحناها بالفيديو الفات، وهسه تشوفون الربط فدي شويه كلش زين. الاخ شنو؟ الاخ اسمه Anterior Choroidal Artery. شنو هذا الانتيريور كورويدال ارتري؟ الانتيريور كورويدال ارتري او هي كورويدال ارتري تروح للكورويدال بلكسس. انتيريور كورويدال ارتري هذا شنو؟ يروح للكورويدال بلكسس. مثل ما تعرفون اكو فد شيء اسمه كورويدال بلكسس. كورويدال بلكسس شو يسوي لي؟ يسوي لي السي اس اف. اني السي اس اف يطلع لي من الكورويدال بلكسس، لان الكورويدال بلكسس قاعده باللاترال فنتريكلز حتى تنتج لي سي اس اف حتى يسوي لي سيركوليشن، اوكي. فهذا واحد من الارتريز اللي تروح للكورويدال بلكسس اسمه انتيريور كورويدال ارتري. زين، هذا اللي طلع لي قدام من هو؟ هذا حيروح للعين، وانت كلش زين تعرفه، هذا الاوبثالميك ارتري. تعال بسرعه وياي خلينا نعيد، ركز وياي كلش زين. صعد لي من هنا شنو؟ صعد لي من هنا internal carotid artery as the cervical segment، ما عنده اي برانش بالسيرفايكل سيجمنت. طاب لي من الكاروتيد كانال، هو طاب لي من الكاروتيد كانال، انصدم انه هاي الكاروتيد كانال مسدوده. يعني شنو مسدوده؟ ما بيها فتحه لي فوق، فقرر يفتر بالبتراس بون، فصار عندي البتراس سيجمنت. البتراس سيجمنت هل عندها برانشات؟ اي عده، يعطي برانش للتريغويد كانال اسمه فيديان ارتري، ويعطي ايضا برانش يروح للاير. زين، وراها طلع راح دا يطلع لي من فرامن لاسرم. زين، هي فرامن لاسرم بي سيجمنتات، لان هو يعني هم من طلع من فرامن لاسرم اكو واحده من السيجمنتات من الانترنال كاروتيد ارتري سميناها لاسرم سيجمنت، اوكي. اي عنده لاسرم سيجمنت بس ما عنده اي برانش. وراها سوالي الكافرنس سيجمنت اللي مشى يم الكافرنس ساينس، حيطي لي برانشات، حيطي لي كلش هوايه برانشات. هذني الهوايه برانشات يعني ممكن يعطي للبيتويتري انفيريور هايبوفيزيال، ممكن يعطي للكلايفس بون، يعطي للمننجس، هوايه برانشات راح يعطي، مالكم علاقه بيها. زين، وراها سوالي الكلينويدال سيجمنت،
وراها اجى اعطاني ذني البرانشات قبل ما نسوي البايفوركيشن. من ذني البرانشات؟ البيكوم اللي رسوا اللي البوستير كوميونيكيتنج ارتري اللي حيربطها بالبوستير سيركوليشن، والانتيريور كورويدال ارتري حتى يروح للكورويدال بلكسس، والاوبثالميك ارتري. وراها اجى اعطاني التيرمينال برانش مالته اللي هي منيه، اللي هي ميكا ميدل سيربرال ارتري، وايكا او اكا خلينا نقول انتيريور سيربرال ارتري اللي حيروح medially middle cerebral artery حيروح laterally. اوكي، هاي دا نحكي على one internal carotid artery من one view. اكو لاخ internal carotid artery يجي مناك، اني هسه مدى اشوفه يجي مناك ذاك السايد، اني هسه دا بس على الرايت سايد. زين، بعدك ما افتهمت؟ مو مشكلة، تعال وياي هنا باوع لي هاي شنو هي؟ هاي البوستير circulation مالتنا. ذني two vertebral arteries هاي اتحدوا وسووا لي البيزلر ارتري. هذا البيزلر ارتري طاني posterior cerebral artery اللي يروح للاوكسيبيتال لوب. طالعه منه برانشات، مثلا هذا طالع لي جوا بالضبط من البوستير cerebral artery. هذا منو؟ سيكا superior cerebellar artery. من البيزلر طالع لي واحد ايكا anterior cerebellar artery. واحد طالع من two vertebral artery اللي هو البايكا posterior inferior cerebellar artery. زين، هذا اللي راجع اللي طالع من two vertebral artery ونازل لي جوا as one single artery، هذا anterior spinal artery. زين، هاي posterior circulation شلون راح تربط بالanterior circulation؟ باوع لي هنا اني من هنا صعد عندي الانترنال carotid artery، سوالي petrous segment وسوالي lateral segment والcavernous، وهاي عرفوا لي هالامور كلها. تعالوا لي من هنا، هذا مكان البايفوركيشن. قبل البايفوركيشن ايش راح يصير؟ راح يطلع لي two arteries ترجع لي ورا. واحد منهم هو البيكوم. هذا البيكوم ايش حيسوي لي؟ يربط لي الانتيريور سيركوليشن بالبوستيريور سيركوليشن. الربط باع شلون؟ والاخ anterior clinoidal artery. اوكي، زين، وعندي واحد يطلع لي قدام. منو هذا اللي يطلع لي قدام؟ ophthalmic artery. هسه عوف لي هاي السوالف ما لي علاقة بيها. اني هسه اللي اريده شنو؟ اللي اريده المين ارتريز مالاتي، البايفوركيشن، التيرمينال ارتري. واحد يروح laterally هيجي. منو هذا؟ مكة middle cerebral artery. اوكي، هذا المكة، هذا دا يروح laterally. طبعا هذا الحكي جماعة النيوروسيرجري يصيحوا M1. بعدين هنا راح يفوت بتعرجات. اول شيء يصير بي bifurcation، يصير بي two middle cerebral artery، ويصعد يصير M2، بعدين يبدي ينزل يصير M3، وبعدين يصير مالته الكورتيكال برانش. M2 يصيحوا insular، M3 يصيحوا opercular، والاخر واحد اللي هو M4 يصيحوا شو يصيحوا؟ الكورتيكال. هذا الحكي مو for medical student. اريدك تعرف middle cerebral artery هو اللي طلع من هذا البايفوركيشن مال internal carotid artery، وين راح laterally. هسه نفتهم شلون راح laterally. زين، الارتري اللي هو من هو؟ anterior cerebral artery. وين حيروح الانتيريور cerebral artery؟ راح يروح medially. اوكي، ذول الانتيريور cerebral artery. ذول الانتيريور cerebral artery شي يصيحوهم؟ هسه حكي جماعة نيوروسيرجري A1. هذا همينه A1. اوكي، هنا راح يرتبطون ذني الانتيريور cerebral artery من خلال فد رابط يصيحوا A-com. مثل ما كان اكو B-com اللي ربط لي anterior circulation بالبوستيريور، اكو A-com يربط لي two anterior cerebral arteries. هذا ال A-com كل شي جوا كانتيريور cerebral artery يصيحوا A1، اللي بعده يصيرون A2 A3 A4 A5. هسه تفتهمون دول شلون حيترتبون. اوكي، زين، كميديكال ستودنت عندنا امتحان نيراناتومي اللي اريدك تعرفه انه عندي anterior cerebral artery دا يجي medially. هذا anterior cerebral artery دا يجي medially ودا يرتبط فيما بينه من خلال ال A-com anterior communicating artery، مثل ما كان عندي B-com. زين، ذولا شلون يغذون البرين؟ باعوا شباب، ذول الارتريز الايكوم والبيكو الايكوم يعني هم ذول الارتريز كلهم السيركل اوف ويلس. ورا ما فاتولي للميدل كرانيال فوسا راح يسوون بيرسينج المن، راح يطبون للديورا ماتر، يعني يسوون بيرسينج للديورا ماتر. وين راح يفوتون؟
يفوتون من خلالها حتى يوصلون للسب اركنويد سبيس. السب اركنويد سبيس اللي هي قاعدة ما بين البايا ماتر والاركنويد ماتر. سب اركنويد من اسمها. يعني شنو هاي الاشياء راح تعرفها من حاجة اشرح لكم فيديوهات المننجيز. هي الفيديوهات الجاية ان شاء الله راح نشرح المننجيز. ليش راحوا للسباركنويد سبيس؟ لان هي الارتريز مالت البرين تقعد بالسباركنويد سبيس تروح تغذي لي الكورتكس مالت البرين. يعني شلون راح تغذي لي الكورتكس مال البرين؟ اني اقول لك middle cerebral artery شلون راح laterally. يعني من راح laterally يعني راح لي لهذا السيرفس، راح لي لللاترال سيرفس. من راح لي لللاترال سيرفس يعني هو دا يمشي laterally، فات لي لهذا اللاترال سيرفس بعد ما عبر بالام 1 والام 2 والمدري شنو هاي السوالف، اجاني هنا. يعني شنو اجاني هنا؟ يعني اجاني لللاترال سيرفس من خلال اللاترال سالكس. اذا تريد تعرف منو هذا اللاترال سالكس انت كنيروسيرجن، يعني هذا السيلفيان فيشر. اجاني الميدل سيربرال ارتري هنا، فات لي لللاترال فيو او للسوبيريور لاترال فيو من خلال اللاترال سالكس او سيلفيان فيشر، وراح يغذي لي كل هاي المناطق عدا هاي المنطقة اللي هنا. ليش؟ هاي occipital lobe. occipital lobe يعني شنو؟ يعني posterior cerebral artery. بس حيغذي لي كل هاي المناطق. يعني ان صار عندي ستروك او صار عندي اسكيميا او whatever بالميدل cerebral artery، شنو اللي راح يصير عندي؟ راح يروح عندي الهيد، حيروح عندي النك، راح يروح عندي الترانك، راح تروح عندي الارم، موتور اكتيفيتي، راح يروح عندي السنسيشن همينه مالتهم. بس ما راح تروح عندي مالت اللور لمب. ليش؟ لان اللور لمب صاير مالت الفانكشن بالميديال فيو. راح تروح عندي السبيتش اريا، وراح يصير عندي اكسبريسيف ديسفيجيا لان هنا قاعده البروكاس اريا. راح تنضرب عندي الفيرنيك اريا، راح تنضرب عندي الاوديتوري اريا، راح تنضرب عندي الانجلر جايرس المسؤول عن الكتابه ومسؤول عن القرايه وهالامور. صحيح؟ فاي شيء يغذي هذا الارتري اذا صار بي اسكيميا راح يروح. فانت لازم تعرف هذا الارتري اللي هو ميدل سيربرال ارتري دا يروح اللاترال، يعني حيجي اللاترال سيرفيس يغذي هاي المناطق. فاذا صار بي مشكله يا مناطق راح توقف. هاي الفكره راح تتكمل عندك من راح تشوف الفيديو اللي صورت لكم اياه، راح ينزل ورا هذا الفيديو صور على البلاد سبلاي. زين، هسه تحكيت لي الميدل سيربرال ارتري. لعد Anterior cerebral artery شنو فيلمه؟ Anterior cerebral artery دا يروح هنا، دا يروح للميديال سيرفيس، باعتباره هو دا يمشي ميديالي مو لاترالي. فهو دا يجيني هنا ودا يفتر هاي الفرة داير مداير الكوربس كالوزم. دا يفتر هيج داير مداير الكوربس كالوزم ويطي برانشات مالته او الارتريات مالته حتى توزع للبارت او الميديال فيو او ميديال بارت من البرين. جماعة النيوروسيرجري هذا البارت شي يصيحوا A2 لان جوا الكوربس كالوزم. هنا ال A2 قدام الكوربس كالوزم يصيحوا A3، معناته شنو؟ بري كوربس كالوزم، بري كالوزال بارت لان قدام الكوربس كالوزم. A4 معناته فوق الكوربس كالوزم، سوبرا كالوزال. A5 همينه سوبرا كالوزال بس صاير posteriorly. وهذا الارتري كل شي يصيحوا بري كالوزال ارتري لان داير مداير الكوربس كالوزم. كميديكال ستودنت بهذا الفيو اني شريت، اني اريدك تعرف انه هذا الميديال فيو اوف ذا برين. من هذا الميديال فيو اوف ذا برين يا ارتري راح يجي anterior cerebral artery. ليش؟ لان هو اللي راح ميديالي. وهسه افتهمنا ليش افتر هاي الفره من كنا نرسمه بذاك الفيو اللاترال. زين، هذا يا فيو، هذا inferior view of the brain. هذا الانفيريور فيو اوف ذا برين مو غريب علينا، احنا شايفيه قبل. ومثل ما تعرفون انه هنا اكو الجايروس راكتاس، هذا الاولفاكتوري بالبول تراكت. هنا تقريبا هنا تقعد عندك الاوبتيك كيازم هنا هيجي. اوكي زين، اللي حيصير شنو بليفل هذا مال اوبتيك كيازم تقريبا هو هنا صاير البايفوركيشن. هنا صاير البايفوركيشن مالت الايورتا او سوري ايورتا صاير البايفوركيشن مالت الانترنال كاروتيد ارتري. واحد حيروح لاترالي وراح يطي لهاي الاماكن اللاترالي. زين، من دا يروح لاترالي شنو قصدي؟ يعني دا يروح
laterally يعني دا يروح لي لللاترال فيو. منو هذا؟ middle cerebral artery. واحد دا يجي anteriorly، دا يجي anteriorly. منو هذا؟ anterior cerebral artery. فالجايرس ركتس لهنا منو يعطيه؟ anterior cerebral artery. زين ذني الجايرسات ال H shape او gyruses او ال orbital gyruses منو يعطيها؟ middle cerebral artery. اكو بارت اني شارح لكم بيه صور، فيديو راح يجيكم ورا هذا الفيديو تشوفون بيه هاي الامور واضحه ان شاء الله. فهسه احنا عرفنا منو يغذي اللوبات مالت البرين. فهسه هنا اذا صار عندي انجري بالانتيريور سيربرال ارتري ايش راح يصير عندي؟ مثلا هنا تنضرب عندي الموتور اريا والسنسوري اريا مالت اللور لمب مو مالت الابر لمب. زين اذا صار عندي مشكله راح يصير عندي مشكله بالفيجن؟ مو بالضروره، لان الفيجن منو المسؤول عنه؟ المسؤول عنه posterior cerebral artery. اعتقد هسه وضحت الصورة لكم. شكرا جزيلا لكم. قبل ما ننهي هذا الفيديو احب اذكركم لازم تشوفون الفيديو اللي راح ينزل ورا هذا الفيديو، خالي لكم صور وشارح لكم بيه posterior and anterior circulation دامجهن سوا ومراويكم شلون تصير الانجري وبيا بارتات. نشوفكم بالفيديوهات اللي بعدها ان شاء الله، وشكرا جزيلا. باي باي.